السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة السادسة من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنبدأ بالتعرف على كيفية اختيار أي مكان في أوراق العمل داخل الإكسل، وسيتم التركيز اليوم على خاصيتين وأسلوب. الخاصيتان هما رينج وسيلز، والأسلوب هو سيلكت. فهيا بنا. لكي نقوم بتنفيذ شاشة إدخال كالتي أمامنا والتعامل مع هذه الأزرار في إدخال هذه البيانات إلى ورقة العمل أو استدعائها من ورقة العمل، فإننا يجب أولا أن نعرف كيف نستطيع الوصول إلى أي مكان في ورقة العمل، وإن شاء الله سوف نقوم بعمل هذا التطبيق وتنفيذه بإذن الله. ولكن ابتداء سنتحدث عن كيفية الوصول إلى الخلايا. سوف نستخدم الخاصية رينج. خاصية رينج أي نطاق، أي اختيار نطاق معين في ورقة العمل. قد يكون هذا النطاق خلية واحدة، قد يكون مجموعة من الخلايا متصلة أو منفصلة، ولها طرق مختلفة سوف نقوم بتنفيذها إن شاء الله عمليا. رينج هي خاصية تتبع الورك شيتس اللي هي أوراق العمل، والتي تتبع الورك بوكس اللي هو ملف الإكسل. كذلك سوف نستخدم سيلز، وهي طريقة أخرى، ولكن سيلز تختار بها خلية واحدة فقط وليس نطاقا. فإذا سيلز في حد ذاتها سيلز، ثم نفتح قوس ونذكر رقم الصف ورقم العمود. سوف نرى كيفية التعامل معه، ويمكن بالطبع دمج الاثنين مع بعضهما البعض، لأن سيلز هي خاصية من خصائص الرينج، وسيلز تتبع أكثر من مكان، فهي تتبع التطبيق نفسه، تتبع الورك شيت، وهي تتبع الرينج كما قلت قبل قليل. سيلز ورينج نستطيع أن نحدد الخلية، ولكن لاختيار الخلية هذه لابد من اختيار طريقة أو الميثود سيلكت. يبقى ابتداء أستطيع أن أكتب أو أحدد الخلية ثم نقطة ثم سيلكت. عند تحديد سيلكت معناها أنني بالفعل اخترت الخلية ووقفت عليها. هيا بنا نقوم بعمل تطبيق عملي لنرى كيف التعامل مع هذه الثلاث أوامر. الآن الشيت أو ورقة العمل الفعالة التي هي مفتوحة الآن هي شيت 3. إذا قمت بكتابة أي أوامر هنا باختيار رينج أو سيل، سوف يقع هذا الأمر على شيت 3 اللي هو مطبق اللي هو مفتوح حاليا. سوف أقوم بكتابة بعض الأوامر على أمثلة على اختيار خلية واحدة، وليكن أنني أريد هنا تطبيق سوف أستخدم رينج اختيار الخلية B2. فلاختيار الخلية B2 سوف أكتب رينج ثم أفتح قوس علامات تنصيص B2 كابيتال أو سمول، ليس هناك فرق، أغلق القوس ثم نقطة. عندما أضغط النقطة سوف أختار سيلكت SE ثم بالمسطرة اخترت سيلكت. في هذه الحالة أنا اخترت رينج أو نطاق B2 الخلية B2. يمكنني كتابة نفس الموضوع بطريقة أخرى. الأقواس المربعة أفتح قوس B2 أغلق القوس نقطة سيلكت، نفس النتيجة، وسوف نرى هذا عند التنفيذ. سوف أذكر أمثلة أخرى على اختيار خلايا متصلة. أريد أن أختار من أول C3 وحتى H7 هذا النطاق، مجموعة خلايا متصلة مع بعضها البعض من أول C3 وحتى H7. سوف تكتب هكذا رينج ثم أفتح قوس علامات تنصيص C3 نقطتين H7 ثم إغلاق علامات التنصيص ثم إغلاق القوس نقطة سيلكت. هكذا رينج فيها خطأ ولذلك لم تتحول الار إلى الكابيتال. يمكنني تنفيذ نفس الأمر بطريقة أخرى. رينج افتح قوس علامات تنصيص C3 إغلاق علامات التنصيص، وفي هذه الحالة لا نضع نقطتين، نضع الفاصلة
ثم علامات تنصيص H7، إغلاق علامات التنصيص، إغلاق القوس، ثم نقطة، ثم سيلكت. يبقى نفس الكلام، نفس النتيجة ستكون بهذا الأمر. يمكن أيضا كتابتها بطريقة ثالثة عن طريق استخدام الأقواس المربعة. قوس مربع C3 نقطتين H7، إغلاق القوس المربع، ثم نقطة، ثم سيلكت. هذه 3 طرق يمكن استخدامها في اختيار نطاق من الخلايا متصل مع بعضه البعض. الآن أريد أن أقوم بعمل مثال على اختيار خلايا منفصلة. الخلايا المنفصلة هي مجموعة الخلايا المتصلة هذه، ثم هذه الخلية C9، ثم هذه المجموعة من الخلايا المتصلة أيضا. كيف أقوم بتنفيذها؟ رينج، افتح قوس، علامات تنصيص C3 نقطتين H7، علامات تنصيص، لا آسف، هنا لن أغلق علامات التنصيص، فاصلة C9 الخلية الأخرى المنفصلة، ثم فاصلة المجموعة الأخرى المتصلة وهي B12 إلى D17، ثم أغلق علامات التنصيص، ثم القوس، ثم نقطة سيلكت. بالطبع نفس الكلام أستطيع أن أقوم بإجراء نفس هذا الإجراء. سوف أقوم بنسخ هذا، كنترول C، القوس المربع، كنترول V، إغلاق القوس المربع، نقطة سيلكت. يمكنني اختيار عمود واحد فقط، رينج، وليكن عمود A، علامات تنصيص A نقطتين A، علامات التنصيص، ثم القوس، ثم سيلكت. هكذا اخترت عمود واحد وهو عمود A. يمكنني أيضا أن أختار أعمدة منفصلة، رينج، أفتح قوس، وليكن أريد العمود A والعمود C، يبقى A نقطتين A، فاصلة C نقطتين C، ثم أغلق علامات التنصيص، ثم القوس، ثم سيلكت. هكذا اخترت عمودين منفصلين، عمود A وعمود C. طيب الآن أريد أن أختار من أول عمود A إلى الF، العمود F. سوف أكتب رينج، افتح قوس، ثم A نقطتين F، آسف نسيت علامات التنصيص، علامات التنصيص A نقطتين F، ثم أغلق علامات التنصيص، ثم القوس، ثم نقطة، ثم سيلكت. سأقوم بتنفيذ نفس الثلاث أوامر هنا ولكن على الصفوف. فعند الصفوف سوف نذكر رقم الصف، رينج، أفتح قوس، وليكن أريد الصف الثالث، اختيار الصف الثالث 3 نقطتين 3، إغلاق علامات التنصيص، القوس، ثم سيلكت. صفوف متصلة، أريد مثلا أن أختار مجموعة من الصفوف من أول صف 3 إلى الصف السابع، يبقى رينج، أفتح قوس، علامات تنصيص 3 نقطتين 7، يبقى من 3 إلى 7، إغلاق علامات التنصيص، القوس، ثم سيلكت. أريد أن أختار مجموعة صفوف منفصلة، الصف الثالث والصف السابع، تكتب هكذا، رينج، أفتح قوس، علامات تنصيص 3 نقطتين 3، ثم فاصلة 7 نقطتين 7، أي الصف الثالث والصف السابع، ثم علامات التنصيص، ثم القوس، ثم سيلكت. هيا بنا نقوم بالتجربة. سوف أقف على بداية النص، ثم أضغط F8 لأقوم بتنفيذهم خطوة خطوة. F8، أول شيء رينج B2 سيلكت، بالفعل وقفت على B2 سيلكت. سوف أقف بعيدا وأكرر لهذا الأمر B2 بالأقواس المربعة، بالفعل اختار B2. طيب من أول رينج C3 إلى H7، بالفعل اختار من C3 ل H7. سوف أقف بعيدا وأكرر، نفذ نفس الشيء، سوف أقف بعيدا وأكرر، نفذ. يبقى الثلاث أوامر أو الثلاثة أشكال تعطي نفس النتيجة. هنا خلايا منفصلة، بالفعل اختار هذه المجموعة مع هذه الخلية مع هذه المجموعة. سوف أقف بعيدا مرة أخرى وأجرب، نفس الشيء تم التنفيذ. سوف أقوم بتطبيق الأمر على الأعمدة، ولكن قبل التطبيق سوف ألغي دمج الخلايا
لأن هذا لن ينفذ الأمر بشكل سليم، وأقف هنا ثم F8 حتى أصل إلى أمر الأعمدة. نعم، الآن سوف أضغط F8 وأنا على هذا الأمر. بالفعل تحدد A، العمود A. F8 مرة أخرى حدد A و C، A و C. F8 مرة ثالثة حدد من ابتداء من ال A إلى ال F، من ال A إلى ال F. الآن وقفنا على الصفوف. F8 اختار الصف الثالث. F8 اختار من الصف الثالث إلى الصف السابع. أخيرا F8 اختار الصف الثالث والصف السابع فقط. وهكذا وصلنا إلى معرفة كيفية التعامل مع رينج بجميع حالاتها إن شاء الله. ننتقل إلى سيلز، وسأقوم بتنفيذ كود هنا تطبيقا على السيلز الخلايا. سوف أستخدم هذا الجانب في التطبيق على الخلايا. سوف أقوم باختيار الخلية N4. قلنا سابقا أن السيلز تختار خلايا. سيل نكتب رقم الصف ورقم العمود N4. سوف أقوم بكتابتها بهذا الشكل، سيلز ثم أفتح قوس ثم أكتب رقم الصف 4 وأكتب فاصلة ثم رقم العمود. رقم العمود قمت بالترقيم في الأعلى 1 2 3 إلى أن وصلنا إلى الN كام رقم العمود؟ 14، يبقى 14. ثم أغلق القوس ثم نقطة ثم سيلكت. سوف أختار أول خلية في العمود رقم 3، عمود C. الاختيار قلنا ان احنا نختار خلية. سوف اقوم بكتابة الامر كالتالي، سيل ثم افتح قوس ثم 3 فقط ثم سيلكت. يبقى هنا لم اعطي رقمين او قيمتين، اعطيت قيمة واحدة. في هذه الحالة عندما اكتب سيلز ثم اضع رقم فانه يقوم باختيار اول خلية في العمود الذي هذا الرقم يعبر عنه. سوف نرى الآن. طبعا بالطبع في اختيار الخلية N4 يمكن كتابتها بشكل آخر أيضا، سيلز افتح قوس رقم الصف فاصلة، لن أكتب رقم العمود، يمكن كتابة الحرف يعني بين علامات تنصيص N ستعطي نفس النتيجة. يبقى هذه أيضا طريقة أخرى. طيب اختار جميع خلايا ورقة العمل، سيلز دوت سيلكت، خاصية سيلكت. بهذا الأمر سيلز دوت سيلكت سنختار ورقة العمل، جميع الخلايا في ورقة العمل. الآن سوف ندمج الرينج مع السيل ونرى النتيجة. أريد في هذا النطاق اللي هو من L6 حتى Q11 أن أختار الخلية التي موقعها الصف الرابع في العمود الثاني من هذا النطاق. الصف الرابع 1 2 3 4 والعمود الثاني من هذا النطاق اللي أنا حددته. يعني أريد أن أحدد النطاق ثم أختار مكان في النطاق ده. سوف تكون بهذا الشكل، رينج. احنا قلنا رينج هو الأصل في النطاقات وليس سيل. رينج ثم أفتح علامات قوس وعلامات تنصيص L6 نقطتين Q11. يبقى هذا هو النطاق اللي أنا أريده. أغلق القوس ثم أضغط نقطة وأكتب الخاصية سيلز المرتبطة بالرينج، وكأني أقول اختار خلية في هذا الرينج. سيلز افتح قوس 4 الصف الرابع والعمود الثاني من هذا النطاق، ثم أغلق القوس ثم سيلكت. أريد اختيار خلايا متصلة باستخدام السيلز. سوف أكتب رينج لأن السيلز تختار خلية معينة فقط،
فكيف اختار بالسيلز خلايا متصله، مجموعه من الخلايا رينج، افتح قوس، الجزء الاول في الرينج هو سيلز، افتح قوس 14 فاصلة 13، اغلق القوس. 14.13 الصف الرابع عشر والعمود الثالث عشر، انا اريد ان اختار هذا النطاق الى الصف السابع عشر مع العمود الخامس عشر. ده النطاق، دي البدايه، بدايه النطاق، ودي نهايه النطاق. دي خليه بدايه النطاق اللي هي سيلز 14 و 13، واريد ان احدد الخليه نهايه النطاق اللي هي 17 و 15. ثم الاثنين يصبح هذا هو الجزء الاول من رينج، والثاني الجزء الثاني من رينج. يبقى هنا فاصله سيلز 17 15، يبقى كده دمجنا سيلز مع رينج، ثم اغلق القوس الثاني، ثم نقطه، ثم سيلكت. نطبق هذا الكلام. F8 اول شيء سيلز 4 و14 سيلكت. بالفعل اختار 4 14 اللي هي الN 14. سوف اقف بعيدا واكرر مرة أخرى. 4 والN نفس الكلام، اختار الN 14. نأتي لهذا الأمر سيلز 3 دوت سيلكت. عندما ضغطت F8 اختار أول خلية في العمود الثالث، أول خلية في العمود الثالث. عندما أختار هذا الأمر F8 حدد كل ورقة العمل، كل ورقة العمل. طيب عندما أقف عند هذا الأمر رينج I6 إلى Q11، ثم اختر الخلية التي تبعد 4 صفوف وعمودين ابتداء من الركن الأعلى الأيسر. بالفعل اختار هذا المكان 1 2 3 4 ثم 1 2، اختار M9. عند هذا الأمر F8 نجد أنه حدد على هذا النطاق اللي هو الرينج الذي يبدأ بالخلية الموجودة 14 13 اللي هي ديت، وينتهي بالخلية 17 15 اللي هي دي. يبقى هكذا استطعنا أن نربط ما بين السيلز والرينج، وهذه طرق مختلفة. أنا يعني تعمدت أن أذكر جميع الطرق تقريبا حتى تستطيع أن تستخدم أي منها إذا احتجت إليه إن شاء الله. بهذا نكون قد أتينا إلى نهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله سنكمل في الحلقة القادمة نفس الموضوع. سوف نقوم بالتعامل مع كيفية اختيار خلايا وأماكن على ورقة العمل، ولكن بأساليب وبخصائص أخرى ستكون يعني أكثر عمقا وتستخدم في حالات مهمة كثيرة. نراكم على بركة الله.